ونهرينا له جامعة، وكان الكنيسة تون ويه الدمع جامعة، لكن بقى بهيبته وكل الشرف جامعة، من حيث رغم الجرى ما شفهم الطلاب، وما من غدو ذلول غدا، وفرس الوراء طلاب من نار اللي بقلبهم ركضوا على الطلاب. هل بس يموت الوطن من تنزف الجامعة؟ لا لا، ما يموت الوطن، غصبا عليهم حياة، وجفوفه تنكت عشق والقصة تنقط حياة. لا لا لا، ما يموت الوطن، غصبا عليهم حياة، وجفوفه تنكت عشق والقصة تنقط حياة. معذب معذب معذب، وبابه فرح للي يضيفه حياة، وكلش غميق الخلق، كلش غميق الخلق، كان خلق بحر القزم، والجبل الجبل ابد ما شكى من دغدغنا القزم. الطول مو بالعلو، تلقاه طويل وقزم، ويصح قصير انقزم، بس كالجبل هامت. حيل اصيل النذر ما تنخمد، هامته بطنج بطنج تن العمر، خاف نتعاود حيل. ما خاب ظن الذي يوم باسمكم ندب، ما خاب ظن الذي يوم باسمكم ندب، دبي النعاس بجفن هيك احنا صوبه ندب، هيك احنا صوبه ندب. جلد الكرامة انقشط حد ما طلع بيه ندب، والغيرة من رعدت غئم الغضب براك، يبسنا راج الوقت، يبسنا ريج الوقت، حنظل يقص براك، حنظل يقص براك، انت مو بلب الحكي ما صرت ابد براك، وصوال عشت ابد ما يوم عشت ندب. الكل تخضع للتفتيش، الكل تخضع للتفتيش حتى نعيش، وحتى جناح الفرحة يعلي ويتنومس بكتار الريش. الكل تخضع للتفتيش حتى المركب يمشي بزوده، ما يدنق ويبوس الجيش. الكل تخضع للتفتيش. قوموا وشد حزام القوة، لا تخلي الحجة التهميش. قوم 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 وشد حزام القوة، لا تخلي الحجة التهميش. يا تهميش وانت العايش بصف قلبي، ما بين ضلوع وريت تعيش. يا تهميش. الكل تخضع للتفتيش حتى نعيش، وحتى جناح الفرحة يعلي، العزة يعلي، ويتنومس بكتار الريش، وحتى المركب يمشي بزوده، ما يدنق ويبوس الجيش. قوموا وشد حزام الخوة، لا تخلي الحجة التهميش. يا تهميش وانت العاشف بصف قلبي، ما بين ضلوع وريت تعيش. يا تهميش. لا تقفل قفل وتحسبه مامون، إذا ترهم عليك كومة مفاتيح، ولا تعاتب نخل ما حمل عثوك، خطيت النخل برقاب الفلاليح، ولا تعاشر بشر. وتورجه باسرار اذا ماي الحياة بقصته شحيح. ولا تتبع اثر بخدود الرمال اذا كانت مطر ومسودن الريح. اذا مركب شله وحبيد القياش مو صوت البحر صوت البلاليح. اذا مركب شله وحبيد القياش مو صوت البحر صوت الملاليح. العيد يجيب فرحي يوزع الناس وانا حصت التعب مثل المراجيح. العيد يجيب فرحه يوزع الناس وانا حصت التعب مثل المراجيح. من صابحها يسيل الخير جروان وتالي البو حصتها المراويح. اذا شطك حطب وجروف نيران بعد تحتب عليه من على السوابيح. اذا بيت انهدم وتساوى بالقاع يرد احسن بناء بشيش تسليح. لكن بيت الاخلاق شلون لو طاح بعد لا سامح الله يصير تصليح. من هور الحويزة الى بغداد الف تحية لكل رجال القوات الامن العراقية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.